السلام عليكم ورحمة الله، رمضان كريم، ينعاد علينا وعليكم الصحة والسلامة يا ربي. فين وصلتوا في التحضيرات؟ اكيد ملي كنقولوا التحضيرات الناس كيربطوها مباشرة بالشهيوات وما لذ وطاب من الاكل، ولكن العيب ماشي في هذا الامر هذا، لانه ملي كنصوموا كنتشهاو اشياء لذيذة وطيبة وكتجينا بنفسنا، ولكن المشكل هو اننا نربطوا التحضيرات فقط مع هذا الامر وما نربطوش التحضيرات ديال النفس، التحضيرات ديال الروح، التحضيرات ديال الايمانيات، كيفاش غنعملوا، وقتاش غنصلي، وكيفاش غنعملوا باش نوازنوا ما بين الخدمة ونستغلوا هذا الشهر هذا اننا نقيو الروح ديالنا، نقيو النفس ديالنا. كما كنغسلوا الملابس ديالنا وكنظفوهم وكنبغيو نشوفوهم نضاف، خاصنا ننظفوا النفس ديالنا. الكمال لله عز وجل، والنفس اماره بالسوء، فمهم نفكروا في هذا الامر هذا حتى هو، ونشوفوا رمضان اللي فات شنو هما الامور اللي عزمت عليهم وقلت غنعملهم ورا رمضان وما عملتهم شيء، وعلاش ما عملتهم شيء، وكيفاش غنقدر نعملهم هذه المرة الجاية. فاكيد.